ولت عندك عيون وترصد بيها في حركاتي يا عبد الرؤوف؟ ما قصدتش يا باي. مبصر معاك، مبصر على ولدي. ما تعبتش؟ شوية يا باي. اي اي اي، اجا نقعدوا نرتاحوا شوي. سألتك وما ردتش عليا يا باي. شمها كيف ما عملت معي. ريحة وشي. ريحة الأرض. غمض عينيك وزيد شمها مليح. ريحة وشي. ريحة الأرض. هذيك ريحة جدود عبد الرؤوف، أخزنها في قلبك، يتعمر بمحبتها وما تنساهاش. ولاش يا باي؟ على خاطر هي عروقنا وقدرنا وراسنا المرفوع. ريحتها فاوحة باي. ايش كنت تعمل في أرضي يا شيخ؟